تدرين شكد حاولت أرتب هالكلام ببالي قبل لا أقوله إلك، كان عرفتي شكد انتي غالية عندي. وتعرفين شنو أحلى شي؟ أحس حتى لو ما عرفتك مثل ما أعرفك هسه، وحتى لو كل اللي أعرفه عنك مكتوب بكتاب، كان قريته 1000 مرة، لأن كل مرة ألقى بيك شي يخليني أحبك أكثر. ولو كنتي أغنية كان سمعتك كل يوم وبدون ما أمل منك أبد، ولو كنتي نجمة كان كل ما أرفع عيني للسما وأشوفك أبتسم من كل قلبي. فمو مهم شنو تكونين، المهم انتي موجودة، موجودة بهالشكل اللي يطمن، وبهالروح اللي تخلي كل شي أحلى، وبهالمكان اللي ما حد يقدر ياخذها. وإذا أكو شي أخاف منه فعلا فهو اليوم اللي أحس بيه انتي بعيدة، ولهذا مهما أحاول أوصف مكانتك أحس الكلام يبقى أقل من اللي أريد أقوله. بس يكفيني أقول إنه أنت من أجمل الأشياء اللي صارت بحياتي، ومجرد رسالة منك تقدر تغير يوم كامل عندي. فإذا تسمعيني هسه ترى اشتاقيت لك.